طبعًا عايزين تعرفوا قصة الكلب اللي طلع فوق الأهرامات ونزل واللي مصر بحالها بتتكلم عنه وبقى لها يومين 3 وجميع المواقع الأمريكية وجميع المواقع الأجنبية بتتكلم عنه. لو عاوز تعرف أصل الحكاية أنا زعتر عبد الفتاح، صلّي على النبي في التعليقات وتعال اسمع بعد الفاصل. الدنيا قامت وطلعت مسافة يومين 3 كلب طلع فوق كلب طلع فوق الهرم الأكبر وطلع بقوة الصاروخ وطلع تبول فوق، والناس خدوا الفيديو شيروه عشان السياحة ومش السياحة، والدنيا قامت ما قعدتش تاني. فيا ريت يعني مصر 7000 سنة حضارة، مصر 7000 سنة حضارة، فمش هيجي كلب يعني يطلع فوق الهرم الأكبر عشان نشغله السياحة. ده الأهرامات والفراعنة بيدرسوا لغاية دلوقتي في كتب المدارس عندنا يا مصريين، عندنا يا مصريين بندرسوا دلوقتي ال7000 سنة حضارة دولت، وبنعلموا الغرب وبنعلموا أوروبا وبنعلموا أمريكا إن إحنا كفراعنة وإن إحنا كمصريين ما قدروش يوصلوا لسر بناء الأهرامات. تقوم تقول لي انت فرحان لي بكلب يطلع يتبول فوق الهرم من فوق، او يطلع يجري فوق الهرم من فوق، وطلعت الناس تتكلم والناس تقول لك ده نشط السياحة وكلب نشط السياحة، والغرب يطلع يتكلم عاوز اتصور مع الكلب، واحنا منتظرين كلب يطلع فوق الهرم الاكبر اللي رمز الوطنية ورمز الشموخ ورمز الاحترام والعز. كلب يطلع فوق ده حاجة شرف ليها. فمش عاوزين هبل ولا عاوزين اختراعات. مصر اكبر من كده والاهرامات اكبر من كده والاثار والمصريين والفراعنه عامه اكبر من كده. ما احناش محتاجين كلب يطلع يتبول فوق الهرم ونقوله ده هنشط السياحه ومش نشط السياحه. ده حاجه مش حلوه كمان، حاجه مش حلوه. مصر 7000 سنه حضاره، مصر 7000 سنه حضاره. ركزوا في الكلام شويه. كلب يطلع تبول فوق الهرم الاكبر، وفي ناس قالوا تبول وناس ما تبولش، بس الفيديو واضح يعني. مش عاوزين حد يعدل علينا يا مصريين، مش عاوزين حد يعدل علينا. فاحنا مش منتظرين ان كلب يطلع فوق الهرم الاكبر اللي رمز الشموخ ورمز العزة ورمز الكرامة ورمز المصريين اللي غزوا العالم بالاهرامات، وغزوا العالم بابو الهول، والدنيا بحالها بتتكلم عنه، ونطلع نفرح ونطبل ونرقص ونقول السياحة ومش السياحة. مصر اكبر من كده، مصر اكبر من كده. احنا كمصريين مش محتاجين حد يطلع فوق الهرم عشان نثبته للعالم كله ان احنا اصل التاريخ واصل العزة واصل الكرامة. والله لو بايدن نفسه طلع فوق الهرم الاكبر مش هيزيد ولا هينقص في التاريخ بتاع المصري شيء. مصر العزة ومصر الكرامة. خلص الكلام.